قل لي شلون افكر بالضم بحدود ما تبني الحنين الندم وطيب زوجة وعدوانك هبي شي زام هبي شي زام لما صارت فاتحة وعباس المعزين صارت فاتحة وعباس المعزين أو كانت غيرة العباس حربية يما ما يذبح ذبايح قام يذبح زلم خاف تصير خلة على العزوبية يقله كم قاسي حسين اذبح له أهلا زين اذبح له زين اذبح له انا شبت هيب عباس